ولا يهون الربع كلهم. مشاري النثري نبانا قصيدة ولي العهد. سلمت. ابشر طال عمرك. تبشر بالجنة يعني. والله القصيد يزين في ولي العهد، الله يطول بعمره. يستاهل. القائد الملهم المجدد اللي ألهم الشعوب، ما هو فقط في المملكة ولا شعوب الخليج. ونعم. وعسى الله يطول بعمره. وأقول يا شبيه معزي اللي بطش جمع الخصوم، الله، والجم الدنيا على اللي صخرها بالجام. السهوم تصيب لا جيت في بال السهوم، والديار تسيل لا جيت في بال الغمام. يا محمد وانت جالس لك العالم يقوم، وتنقل الدنيا من الحرب لرياض السلام. اختصرت الأزمنة لين صار العام يوم، عندك حساب الزمن كل يوم بكل عام. ويوم قدمت الوطن زادت عزومه عزوم، لين سيرنا عروش القصور من الخيام. سلام. سلامة. حي والله بالعين. الله يسلمك، صحة أبدانكم جميعا. منشد أنا والله إني شاعر ومنشد، جمعتها كلها يا نواف. الله يطول. أما قصيدة ولا شيرة. أول شيء الله يمسيكم بالخير.